يا وطننا ويا غالي، يا وطننا ويا حنا معاك للموت. لو ذبحونا لك بالسيف وشالونا لك بالتابوت، ويا بشار ويا ديوس وعلى راسك منا ندوس. يا بشار ويا ديوس. It's not a civil war. This has to stop and we have to stand up all together. سوريا بدها حرية، سوريا بدها حرية.